السلام عليكم خويا، بغيت ناخد PC portable، باش كتنصحني وشنو الاسئلة اللي خصني نسول؟ عليكم السلام، مرحبا خويا. كاينين بيسيات، بغيتي PC ديال الخدمه؟ كاين، انا نقترح عليك HP EliteBook، فيه Core i5، فيه 8 جيجا في ال RAM، stockage مزيان، وفيه ال batterie كيشد charge مزيان، غيخدم لك à marche. خويا بغيتي PC؟ انا نقترح PC، كاين PC gamer، laptop gamer واعر وحش، فيه Nvidia وفيه Intel i5 deuxième génération. الا بغيتي ال gaming، ال design، الخدمه، اللعيبات، هادشي كلشي غيخدم لك مزيان. خويا انا ننصحك الا بغيتي PC ديال الخدمة خود لك MacBook، لان MacBook معروفة بال écosystème ديالها وبال système ديالها اللي خفيف و sécurisé، ما تلقى معاه حتى شي مشكل. خويا انا نقول لك الناس les professionnels كيخدموا ب les PC اللي فيهم tactile بحال HP Spectre. ال PC فيهم tactile غيعاونوك مزيان باش تخدم les choses ديالك. Donc هذا هو ال sujet ديالنا، كيفاش تاخذ ال PC ديالك. غنحاولوا نركزوا على les PC portables، mais راه les mots techniques راه les mêmes سواء ال PC bureau ولا ال PC portable. Donc قبل ما نبداو الفيديو ديالنا كما العادة هبطوا ديروا abonner وركوا على داك ال bell icon باش يبقاو يوصلكم les notifications ديالنا، ولا عجبكم الفيديو من بعد ديروا like، commenter. يلا نبداو.